تهدر عليه في البلاتو. في الاخر قلت تحية للممثل رغيس محمد. هذه من التربية. انا كون ما قاليش سيدي احمد مداح اللي ناس ملاح نبريزيك فمك نديروش بزاف هكذا. وقت زمان يديروا هكذا بزاف. سقم راسك سيدي احمد. كي تميتيني ولا دير عفسه ما نتقلقش انا. في الاخر قلت تحياتي للممثل محمد الرغيس، ما تصرنيش بزاف. مليحة هكذايا. مساء الخير عليكم. تيت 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 تيت، هذه هي l'alerte كي خلاص رمضان. تيت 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 تيت، او خلاص رمضان فط حكايتكم صاي، فط الحكايات خلاص وصاي. وش حيصرى بعد رمضان دركا؟